ليش تصير تنور من حقد على غيرك؟ اذا واحد ركب له سيارة زينة وصاحت الوادم يا ابويا وركبوا، ليش؟ قول الله يرزقه. اخلاق ديننا، قول الله يرزقه، الله يزيدها عليه حتى الله يباوع لك، مو لا تبقى حاقد الله ما يعطيك. اذا صار عنده بيت زين، يا ابويا هذا ملك بيت صار عنده، منين جابه؟ على ست مو شريكه انت عنده، رب اللي يحاسبه. اذا جايبه من حلال فعليه بالعافية، جايبه من حرام انت مو ربه يا اخي. الصح مو هذا، مو هيك الصح. الصح اقول اللهم ارزقه بعد وبعد. اتمنى الخير للناس، الله يبارك يعطيك لك خير يجي عندك. اما تبقى انت شايل بخاطرك تنور من الضغينه، والله فلان ركب له سيارة زينة، والله فلان لبس له دشداشه حلوة، والله فلان قعد له البيت، شنو علاقتك بالاخرين؟ انت مو ربهم يا اخي، ليش تستغيبهم؟ شو كلها انقلبت الامور، الفطرة راحت، الدنيا تغيرت. خطارك كان اول ما يجي يقول لك عمي قبلة الصلاة منين؟ ادى ازور الحسين منين اتوجه؟ هسه قام خطارك يطب يقول لك رمز الراوتر ايش كثر؟ اريد اكنك. ما ادري. وادي ما اعرف، مضايفه مو من الاولية هماتين، حتى هسه من تقعد قاعدة الديوان وترى الناس سكارى وما هم بسكارى، كل من مدنق وحاط هاي الطرقعه السوداء ويتكتك بيها. ماكو حتى تفتهم لك حكايتين من عنده ماكو. هذا شايب طب جاب له سله مال عنب، قعد ببيته زوجته واطفاله، قال لهم ابويا هاي سله العنب. صاح الله اكبر، قال لهم راح اروح انا اصلي بالجامع، يصلي بالجامع، رجع وقت الغداء انصبت السفرة، قال لهم العنبات وين ابويا جبت ناني العنب استوى واقع وشي. قالت لزوجته والله الاطفال التموا على السلة مال العنب واكلوه كله، ما ظل من كل شيء ماكو ولا ظلت ولا. قال لهم ولا حبايه؟ قالوا ولا حبايه، وسكت ما حكى، عنده معامل وعنده ما اعرف شيء، باع الاول والتالي، الورا والقدامه، سوى اكبر مسجد بمشهد. المرة قالت له ليش ضيعت مستقبل اولادي ومستقبله وقعدت روحك على الصفر، ليش هالشكل سويت؟ قالها ولك انتم بحياتي بحبايه عنب ما ذكرتوني، هيك باكر انا راح اموت واشوفكم بكم حظ وتواصلوني وهذا وتخمسولي وتزكولي، خلوها واصير بي حظ واسس الروحي صدقه جارية، قوم الاملاك وسوي لك حسين. هسه ربعنا احكي وياهم المام 50، ولك انت هسه ما مقدم روحك، عود باكر ابنك يطلع خوش ادمي ويقدم لك، من يقول راح يطلع ابن باب.